إليكم 19 أقوال ابن بطوطة الرحال الشهير. ترك لنا العديد من الأقوال المأثورة والحكيمة من خلال رحلاته وتجاربه حول العالم. 1. السفر يذهب الحزن ويشرح الصدر. 2. من لم ير بلادا غير بلاده لم يعرف روعة الدنيا. 3. العالم كتاب، ومن لا يسافر لم يقرأ إلا صفحة واحدة. 4. في كل مكان وطئته قدمي وجدت فيه درسا جديدا. 5. اختلاف الناس في الأخلاق والعادات هو أعظم مدرسة للإنسان. 6. أعظم ما جلبته من أسفاري إني تعلمت أن أكون غريبا دون أن أشعر بالغربة. 7. في الصين تعلمت أن الورق قد يكون أثمن من الذهب، وفي أفريقيا أن الكلمة قد تكون أقوى من السيف. 8. الترحال علمني أن الحكمة قد تجدها في كوخ أعظم من قصر. 9. لا تقيس حضارة أمة بثرائها، بل بكيفية تعاملها مع الغريب. 10. الترحال هو أن تترك بيتك لتجد بيتا في كل مكان. 11. من طاف الأرض عرف ضالة مكانته في الكون. 12. الدنيا واسعة ولكنها تصبح صغيرة حين تسير فيها. 13. السفر هو أن تبحث عن نفسك في كل مكان ثم تعود لترى أنك كنت هنا طوال الوقت. 14. لا تكن كالنهر الجارف في بلادك وكالقطرة الخجولة في بلاد غيرك. 15. التعجب من عادات الناس جهل، والفهم منها حكمة. 16. الرحالة الحقيقية هو من يتعلم لغة الابتسامة في كل أرض. 17. الخوف من المجهول يختفي حين تجعل المجهول معروفا. 18. الرحلة لا تنتهي عند الوصول، بل عند فهم مغزاها. 19. لو كان السفر رجلا لقلت هو أعظم المعلمين. هذه الأقوال تعكس روح المغامرة والحكمة التي اكتسبها ابن بطوطة من ترحاله الطويل. أتمنى أن تكون مفيدة لكم.